اهلا البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. باش نصيبوا طاط معلكه وبنينه. ما محتاجينش ديما خص يكون عندنا اللوز اولا القرقاع. اليوم جبت لكم طاط بنينه ومعلكه بنكهه الكوك والحامض. الناس كتجي زوينه بزاف وبمقادير اللي سهله ومتوفره عندنا في الدار. كنتمنى الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. هنا البنات عندنا 125 غرام ديال الطحين، نص رابعه، معلقه ديال السنيده اللي هي 20 غرام، شويه ديال الملح. صافي نحركهم هنايا تحريكه خفيفه. غنزيدوا ليهم 60 غرام ديال الزبده اللي هي 3 ديال المعالق. هنايا غنخلطوا الزبده مع الطحين مزيان. هنا غنزيدو نسمه ديال الحامض، اللي عندها قشور ديال الحامض ضيفهم. هنا البنات عندي نص بيضه، شديت بيضه حركتها مزيان، غنستعمل نص ديالها، والنص اللي غيبقى ليا غنستعملو في الخليط ديال الحشوه. المهم هنايا غنحرك مزيان غير بالصباع، حيت لاباط بغيزي ما كتبغيش تعجن. غنحركها بحال هكا حتى غتجمع لينا. صافي البنات غتكون على هذا الشكل. ما كتحتاج لا ترتاح لا تدار في الثلاجه. هنا غنخدم بها ديريكت. هنا عندي المول دهنته بشويه الزبده والطحين. هنا غنحاول نوزع هاد العجينه كامله على المول بشويه بشويه. هاد المول البنات القطره ديالو 24. وصافي غنبقى مع العجينه بشويه بشويه حتى غنقادها على المول كامل. صافي هنايا البنات قاديتها على المول كامل. غنديرها في المجمد نص ساعه، ضروري من هاد العمليه نص ساعه نخليوها في المجمد. المهم هنا البنات الحشوه غنحتاجوا لها 3 ديال البيضات، وغنزيدوا عليهم هذيك نص بيضه اللي بقات لينا. هنا عندي فاني، هنايا 60 غرام ديال السنيده اللي هما 3 ديال المعالق.
النكهة ديال الحامض. نحركو هاد العناصر مزيان حتى يتخلط لينا السكر مع البيض. صافي هنايا غنزيد عليه 2 حكاك ديال ريكوتا، يا اما ريكوتا او لا دانون طبيعي على حسب كل واحد والذوق ديالو. انا لقيت عندي ريكوتا في الدار استعملتها. الناس انا كنحاول ندير الوصفات اللي سهله وفي المتناول، كنحاول ديما ندير الوصفات بالحوايج اللي عندي في الدار، ما كنحاولش نكلف على راسي. المهم هنا نحركوه مزيان. هنا عندي عصير حامضة. بنات المذاق ديال الحامض مع الكوك كيتناغمو كيجيو زوينين بزاف صراحه. هاد لاطاغ زوينه وخفيفه كتجي لذيذه بزاف. هنا عندي معلقه ديال مايزينا هي 20 غرام. هنا نص رابعه ديال الكوك. نحركو كلشي مزيان. نخرجوا من هنايا العجين اللي درنا في المجمد صافي، وغنخويو فيها الحشوه. صافي غنبسطوها هكا نقادوها. صافي حتى غنقادو لها الوجه ديالها مزيان. غندير لها واحد رشيشه خفيفه ديال الكوك اولا اللوز اولا كل واحد والذوق ديالو. صافي غندخلوها الفرن على 160 درجه، النار تكون مهيله باش طيب لينا على خاطرها. هنا البنات من بعد ما خرجات صراحه كتجي بسيطه ولذيذه. هنا البنات مازال راه سخونه. هنا زينتها بشويه السكر كلاصي والعسل، عاوتاني على حسب الذوق. اللي عندها الشوكولات بغات تزين به من الفوق ديال الدهن، كل واحد والذوق ديالو.
هنا مازال سخونه، كنحاول نقطع باش نوريكم كي جات. صراحه كتجي معلكه من الوسط. على هذا الشكل كيجي فيها مذاق الريكوتا والحامض والكوك، كتجي لذيذه. هنايا البنات وصلنا للنهايه ديال الوصفه، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم.